حبيباتي راني جيت وجبت لكم. شوفوا البنات، اليوم دخلت واحد السلعة من الترك البنات، دخلت quantité و même le prix تاعها بزاف هايل. شوفوا surtout la qualité، فهموا الحاجة اللي نهضروا عليها هي la qualité، كي تكون qualité شابه. شوفوا la semelle تاع ال basket شحال عالية وشابه البنات، صح صح شابه هذه السلعة، يعني ماشي زعما نشكر لكم ولا صح شابه. دخلت راني درت لها سومه هبال البنات، sac و basket و pochette ب290,000، ماشي 350 وماشي 380، 290,000 برك كامل. هاد les modèles 290,000. تعرفوش معناتها 290,000 البنات؟ بزاف شابين les modèles كامل، les pointures من 37 حتى ل 40 41 كامل شابين هادو les pointures، يعني مريحين هايلين البنات، هايلين هايلين. كاين تاني واحد les modèles مازال ما حطيتهمش، يعني البنات الاخرى ما تلحقش فيكم. التوصيل متوفر جميع الولايات الجزائرية كامل البنات. تبعثوا لي sur Viber، واتساب، ولا تعيطوا لي في التليفون، ديروا la commande تاعكم. الا ما حكمتونيش عاودوا عيطوا، parce que التليفون كيما يقول لك بزاف فيه la charge، يعيطوا فيه. même لو كان ما حكمتوش normal تعاودوا تحكموا سيو عاودوا البنات. même كاين هاد الموديل بزاف شباب، هاد la couleur بزاف، هذا ما باقيش منه بزاف البنات، ما تراطوش. même البنات كاين واحد l'ensemble ثاني تاع الترك دخل بزاف شباب البنات، l'ensemble اللي دخل من الترك يهبل يهبل يهبل. ثانيك جاي tissu تاعو شباب بزاف، هذاك ال tissu تاعو البنات ماشي هاوليك، هذا هو البنات ال tissu تاعو ما يشربش وما يتكمش وما والو، يعني القماش تاعو الشباب. فيه البنات شوفوا فيه 42 44 46 حتى ل 50 البنات. هذه الجبة راهي دايرة 200,000، ماشي هذه شوية طوال يديها شوية، يعني يديها شوية قصر على هذه، راهي ب200,000. فيها ال noir بال blanc وفيها هذا، وهذه الجبة تانيك راهي 200,000، فيه كامل les couleurs هادو اللي راكم تشوفوا فيهم. تانيك البنات كاينه واحد ال nuisette بزاف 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 شابه، فيها toutes les couleurs، هاي ليكم دارت 100,000 برك البنات. ما تراطوش ما تراطوش ما تراطوش ما تراطوش، راه solde وما تراطوش، تلقاوهم في الشتا دخلت على l'école، يعني صح سلعه شابه، surtout الناس اللي راهم يجهزوا اي.